اهلا بيكم النهارده درس جديد ممتع وجميل وكل الاطفال بيحبوه، هو ان احنا هنرسم قطه. القطه بترسم ازاي؟ بطريقه بسيطه. اول حاجه احنا هنيجي نرسم دايره او بيضاوي اللي هي وش القطه او راس القطه. دايره او بيضاوي. الدايره تنفع برضه، مفيش فيها اي مشكله خالص، بس انا هرسم بيضاوي دلوقتي كده. كده احنا رسمنا راس القطة. تعال نعمل ودن القطة. هنعملها ازاي؟ هنعمل ودن القطة عبارة عن مثلث هنا ومثلث كمان هنا كده. ودن القطة، عين القطة، ادي دايرة او بيضاوي، وادي كمان دايرة او بيضاوي. مناخير القطة هرسمها كده، مناخيرها جميل. تعال نرسم بق القطة. تعال نرسم شنبات القطة. ادي شنب 2 3، وهرسم كمان هنا 3 شنبات. ادي شنب 2 3. طيب تعالوا نرسم جسم القطة. جسم القطة هرسمه، هعمل كده قوس واعمل قوس كمان هنا. جميل كده جسم القطة. طيب تعالوا رجل القطة. رجل القطة اهو، ادي رجل وادي رجل، بكمل دي هنا، ادي رجل القطة. طيب ديل القطة هرسمها كده اهو، هوصل الخط ده بده، ادي ديل القطة. طيب تعالى نعمل بقى فيونكة للقطة. فيونكة للقطة هرسمها ازاي؟ فيونكة انا هعمل خط هنا وهاجي اعمل كده كده كده. ادي بقية الفيونكة، ادي فيونكة القطة، دي هتبقى مقفولة. جميل. طيب كده القطة، نيجي نعمل عين القطة. ادي العين وادي عين، نكمل العين بتاع القطة. احنا رسمنا الدايرة بتاعتها بس. ادي عين القطة وادي القطة معانا خلصت. طب لو حابين بقى نلونها، دي على حسب كل واحد والالوان بتاعته. انا هجيب الوان من عندي، هرسم مثلا، هاجي باللون الاورنج وهاجي الون ودن القطة كده اهو. دي ودن من ودان القط. طيب الودن التانية نفس الموضوع، هاجي بالأورنج وألون الودن التانية للقطة. ادي الودن التانية للقطة. طيب ألون الفيونكة بإيه؟ أنا هلونها بالأحمر، لكن انتوا ليكوا انكوا تختاروا اللون اللي انتوا حابينه. هلون الفيونكة بتاعت القطة باللون الأحمر كده اهو. وادي فيونكة القطة. طيب نيجي على عيون القطة، هاجي تاني باللون الأسود وإيه، أعيد تاني على عيون القطة. هنا عين
وهنا اهي. وبرضو اجي احدد الدايرة اللي حواليها باللون الاسود. طيب ناقص ايه تاني نلونه؟ عندنا المناخير بتاعت القطة، انا هلونها باللون البني. طيب في ايه تاني ممكن نلونه؟ ممكن نلون ديل القطة برضه، ممكن نيجي نمسك القلم الاورنج ونلون الديل القطة بالاورنج برضه. ناقص جسم القطة أو وش القطة، دي على حسب اختياركم انتوا. عاوزين تلونوا الوش والجسم ماشي، مش عاوزين تسيبوها بيضة برضه مفيش مشكلة. وكده القطة معانا تبقى خلصت، وحتى كمان لوناها. ما تنسوش تكتبوا لنا في الكومنتات عاوزين ترسموا ايه المرة الجاية ونرسمه مع بعض.